السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كراكم دايرين البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا باحسن احوالكم يا رب. جيتكم بالفيديو المطلوب بكثرة، الشامية ولا قلب اللوز اللي نخدم بها les commandes، نعطيها لكم بجميع اسرار النجاح خطوة بخطوة. ان شاء الله يا ربي تنجحوا فيها سواء لدياركم ولا ديروها كمشروع. ربي يوفقكم ان شاء الله، وان شاء الله يا ربي يفتح عليكم بيبان الخير. شوفوا البنات، انني نخدمها لمول المحل ونزيني نبيعها في les boîtes هكا. ال boîte دوك نعطيكم ان شاء الله سعر البيع، طريقه التسويق. هذا هو المشروع اللي رايح يخرجك باذن الله بفايده كبيرة في شهر رمضان. قبل البنات ما نبدو la vidéo تاعنا، بلا ما ننسوا نصلوا ونسلموا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. واللي راهي اول مرة تشوف القناة وعجبك la vidéo وعجبك المحتوى، ما تنسينيش بال j'aime وال abonner. الله يزهي لكم ليا ان شاء الله، وان شاء الله يا ربي تكون في ميزان حسناتكم. نبدو بسم الله على بركة الله. في هاد la vidéo البنات ماشي وصفة برك، فيها نصائح، les astuces، ان شاء الله يا ربي رايحين ينفعوكم باذن الله تعالى. كيما كي تكون عندكم les commandes مثلا، ما كنتش تخدموا مع مولا محل، تخدموا غير في الدار. اول بداية ما تبديش ب plat كبير، بدي ب plat صغير. راني دايرت لكم الوصفة في الفيسبوك، plat صغير تاع 30 32 على 20. اللي راهي باغية تشوف الوصفة، plat صغير تبغوا ديروا حتى في ال moule الاسطوري تجربوا، ديروا في ال moule الاسطوري جربوا. بغيتوا الوصفة في ال moule الاسطوري خلوا لي التعليقات وانا نديرها لخواتاتي. تاني حاجة، نوعية تاع السميد. بغيتي تبدي مشروع ما تروحيش تشري بالكيلو، ça y est نبدي 20 25 كيلو. بغيتي تبدي مشروع، ça y est راكي بديت engagée في المشروع وجربتي شو ديك هكا في ال plat وبعتي وعجبتهم، شري نيشان sachet تاع 25 كيلو تاع سميد الشامية. هنا جمعت لكم كاع مقتطفات، راكم تشوفوا كل plat متبدل، مقتطفات من الخدمة خدمت بها، زعما الله يبارك ما شاء الله، وراني عاد نخدمها، زعما اللي يديها تعجبه. كاين farcie، كاين العادية، كاين كل وحده، بصح نتوما شا بغيتو صاي فهمتوا؟ نتوما على حسب المقدور تاعكم ولا les commandes تاعكم. مثلا كاين اخت تقولك انا نبغيها طايبه بزاف، واحدة تقولك انا ما نبغيهاش عالية نبغيها رقيقه، واحدة تقولك انا نبغيها عالية، تقولك طيبيها لي مليح، واحدة تقولك طيبيها لي مليح. ça y est البنات، نتوما حسب طلبات الزبون، لازم ارضاء الزبون هي اول حاجة. ça y est البنات، شوفوا هنايا بين نبداكم بالوصفة ان شاء الله 30 على 40، هذه اللي نخدم بها المول المحل، اللي نخدم بها كيما نخدم بها كيما بين partager ها معكم. ça y est البنات، هنايا راني راح ندير السكر، نعبر بالكاس تاع ام وليد. ça y est البنات، ولا كاس المقاهي. بزاف اللي يقولوا لي ما تقوليش كاس ام وليد، بصح معروف بكاس ام وليد، الله غالب، كيما يقول لك ما فيها والو اللي قلناها، زعما حاجة عادية، زعما تروحي عند مول المحل مول الاواني تقول اعطيني كاس ام وليد يعطيك، زعما ما فيهاش حتى اشكال. كاين بزاف اخوات اللي يقول لك لا قولي غير كاس المقاهي. هذا الكاس نعبر به، تقدري تعبري بكاس limonade. ça y est البنات، درت الكاس الاول، رايحة نزيد الكأس الثاني، هذه الشربات نزيد الكأس الثالث، معناتها رايحة ندير 3 كيسان ونص نتاع السكر. ça y est، والسكر ما تبقوش تشروه غير بالكيلو، شرو 5 كيلو مرة واحدة. ça y est البنات، هنا درت 3 كيسان ونص نتاع السكر، رايحة يجي الضعف نتاعه ماء، ندير 7 كيسان ماء. انا مانيش نعبر بالكاس دركا، راني نعمر directement لاني ça y est راني حفظت العبر. ça y est، نمشو هنايا تاني باش ندير السكر، لانه الكاس ما نبقاش نشمخ فيه ونعاود ندير الشربات، نعاود ندير كاس واحد اخر. كنت تعرفوا المواعين وكاع مع الخدمة يكثروا. واش درت هنايا؟ درت تاني هنايا 3 كيسان ونص سكر، درت 3 كيسان ونص سكر في هذيك الكاسرونه، 3 كيسان ونص سكر في القصعه. ça y est، هنا شوفوا البنات، بغيت نعطيكم بسميد مولا، انا مانيش نخدم بمولا خشن، راني نخدم نيشان spécial تاع شامية المول المحل. ça y est البنات، لانه هذا ما يخرجكمش. نعطيكم كاع الاسرار البنات، ان شاء الله اكيد رايحين تعجبكم الوصفة وتولوا تخدموا بها. وعندي وصفه واحدة اخرى ما فيها لا لبن لا زيت لا سمن لا حتى حاجة، سميد وسكر والمزهر. الا بغيتوا الوصفة وشفت الفيديو هذا تحرك لي شوية وشفت الدعم تاعكم، نحطها لخواتاتي وان شاء الله يا ربي تكون في ميزان الحسنات. وانتم غير خلوا لي دعاوي الخير. شوفوا هنايا شحال رايحة ندير سميد. هنا تدي لي هذا ال sachet، تدي لي كاس. ça y est البنات، تدي لي 7 كيسان. هذا ال plat 30 على 40 نيشان، ما راهش زعما حنا نقولوا 30 على 40، هو مش 30 على 40. ça y est، رايحة ندير 7 كيسان، رايحة نزيد من ال sachet الاخرى الكاس السابع. 7 كيسان سكر، 3 كيسان ونص، 7 كيسان سميد، 3 كيسان ونص نتاع السكر. صاي البنات، هنايا ندير الماء ندير 7 كيسان ماء. درنا 7 كيسان في السميد، نديرو 7 كيسان في الشربات. نعطيكم ان شاء الله باذن الله الفيديوهات الجاية كيفاش تحسبوا في اي صني في اي plat، كيفاش تحسبوا السميد تاعكم والسكر تاعكم. نجيب هنايا كاس نتاع الزيت، رايحة تديري كاس وربع. صاي البنات، تقدروا ديروا كاس عادي normal، زعما تخرج لكم الوصفة البنات. كاس في 7 كيسان تاع السميد. ندير هنايا الرشه تاع الملح البنات، ما تنسوهاش تعدل لنا الحلاوة. وباش يجيكم البنات القلب اللوز تاعكم ولا الشامية تاعكم الناجحة وتجيكم شابه البنات، لازم تخلو لها تشرب الشربات مليح. وتقدروا البنات هذه ما تبات ما والو، بصح هي كل ما تقعد كل ما تجي شابه. وشوفوا هنايا درت pâte arôme مزهر، ما نديرش المزهر كيما شفتوا الشربات درت فيها غير تروح تاع الليم، ما رايحة نزيد لها لا فنجان مزهر لا والو، خليها كيما راهي. نحسب لديك الشربات 10 دقائق، كي تبدا تغلي نحسب 10 دقائق ونطفيها. هنا استعملت pâte arôme la vanille، pâte arôme ماء الزهر، ما نستعملش كامل ماء الزهر العادي ولا بودرة ماء الزهر. كي تبغي تخدمي les commandes والمشاريع عليك وعلى les pâtes arômes، انا اللي نخدم غير بيهم. حتى في البسبوسه نخدم pâte arôme ذوق الليمون. بغيتو وصفه البسبوسه تاني خلولي في les commentaires. ندير البنات هذاك الزيت ونحاول نخلط هذاك السكر يتخلط لي غاية مع السميد. صاي الا ما تخلطش السميد مع السكر ما رايحاش تجيكم الشامية تاعكم ناجحة. شاركتها معكم في قناتي الاولى وصفات اقتصادية للمشاريع، درت لكم شحال من وصفه وكامل جربتوهم كامل نجحتوا فيهم. بصح هاد الوصفة البنات اللي راني نخدم بها les commandes، كانت عندي طلبية من المحل قلت وعلاش ما نبارطاجيهاش معكم، ولكن هاد ال plat ما نقدرش نفتح لكم حبه ونقسمها معكم تشوفوها، لانه تروح للمحل ندير لها السيلوفان ونبعثها لها الصباح بكري الفجر، نبعثها له بعد الفجر، زعما لازم تكون حاضره هي والكحك والبسبوسه والمبسس، كاين بزاف صوالح بعد ان شاء الله ثاني نقولهم لكم. هذه هي، ما نقدرش نقسم surtout ال plat لازم نعطيه له كيما راه. بصح اللي كنت نخدمهم les commandes في الدار هكا الاخوات نبيعهم يكوموندو، قسمت معاكم تشوفوا كيفاش يجي. صاي البنات، هنا بقيت نبسس فيه داك الزيت مليح مع السكر مع السميد. شوفوا هاد الوصفة اللي درتها لكم تاع مبتدئات، زعما اللي عمرها ما دارت شامية رايحة تنجح لها بهذه الطريقة اللي ما فيهاش زعما حنا نقولوا تعقيدات. وكاينه عندي وصفه واحدة اخرى ما فيها لا لبن ولا زيت ولا سمن، بلا تعقيدات بلا والو، قلت لكم سميد وسكر وما زهر. نخليها لكم ان شاء الله في الفيديوهات الجاية، ونديرها لخواتاتي ب plat صغير هكا باش كامل تجربوه. شوفوا درت هنايا الكاس الاول تاع الماء، على العموم رايحة تديري 2 كيسان ماء. ما بغيتش اسرع لكم الفيديو البنات هكا باش كامل تسمعوني مليح وتحلوا لي ودنيكم مليح وعينيكم وقاعد تجربوه. النهار الاول على بالي كاع راح نديروا plat 30 على 40 تقسموا فيه للجيران لحبابكم، ولا تكونوا عائلة كبيرة بسم الله ما شاء الله. درت لكم 30 على 40. الفيديوهات الجاية باذن الله كل مرة ندير لكم مع بعض، وحتى العبار تاع ال plat كل ما تشري plat ما تعرفيش عليه يرفد لك سميد وسكر ندير لكم عليه فيديو. شوفوا هنا البنات كيفاش راني ندير، راني ندخل في هذاك الماء مع السميد والسكر حتى نشوفه السكر هكا بدا نحس كي شغل تحسال في يدي. نخلط غير واحد شوية قيس ما نحس السميد الحسل هكا بدا هذاك السكر يتعسل. هنا دات لي 2 كيسان الا ربع. نجيب هنايا ال plat تاعي. شوفوا البنات هذا ال plat كي تجيبوهم يسيلوكم في الحواشي. صاي البنات هادو 30 على 40. الا بغيتو ما يسيلوكمش يا اما تسودوه بالفارينه وشوية ماء، يا اما تدو عند ال soudeur ويسودوه لكم في الجوانب باش ما يسيلكمش. من الاحسن تسودوه في الجوانب وبعد تغسلوه مليح مليح، تعطوه حبيله الله الله يقعد زعما صاي يولي صالح للاستعمال. من الاحسن تسودوه يبقى على حاله ما يسيلكم لا شربات لا والو، لانه كي ديروا الفرينة والماء صح يتغلق، بصح من بعد يبقاو يطيروا كي تيبس هذيك الفرينة يطيروا لكم. هنايا ندهن بالزيت، حاجة ضرورية تدهنوا بالزيت. لازم خير من السمن، تدهنوا بالزيت تعطيكم نتيجة شابه على السمن. ونجيب السميد نتاعي ونحاول نطاليه سطح متساوي. واذا البنات بغيتو ديروها farcie اقسموا على اثنين. صاي البنات، النصف الاول حطوه فوق la farce، والنصف الثاني من بعد بلعوا به. صاي البنات، الفيديو الجاي ان شاء الله رايحة نديرها معكم. الا بغيتوها عادية حطوها complet كيما راهي. وعلى العموم زعما كي تخدمي مع محل ويبغي حاجة رخيصة، مثلا حاجة هابطة في السعر بزاف، ديري غير هذه، ما ديريش ال farcie. farcie خليها هكا كي تبيعي عبر الانترنت هكا في المواقع وكاع، ولا les commandes مثلا يبغوها farcie، يبغوها مقلشه شابه، ديري حاجه. بصح المحلات هكا كي يبغوا يدوها عليك باقل سعر، خدمي حاجة كيما يقولك على حساب دراهمه، ما تكلفيش روحك تتلقي روحك خاسرة. هنا نحاول نيطاليها مليح. هنا ما درنا لها لا مغرف تاع الكاكاو، ما درنا لها من غير pâte arôme، مزهر والليمون و la vanille. راني مشمخه المغرف البنات وراني نيطالي بها. صاي هكا باش تعطيني هذاك الشكل ولا هذاك الشكل الاملس، جينا الشكل lisse تاعها. وراني نحاول نسقد فيها غاية. صاي نزيد نخبطها مليح. نجيب هنايا spatule، نحكم المنتصف. صاي وتجيني رايحة تجيني 36 قطعه. صاي البنات، 36 قطعه. القطعة هو يبيعها 3000، انا نبيعها له 2005 وندخلها الطيب. صاي البنات، ما راح نخليها لا تريح لا والو، مباشرة هاد الوصفة تخدميها ليه ليه. des fois نخدمها الصباح على 8، 12 تكون واجدة شامية، وزعما يقدر يقطعها عادي، ما فيها حتى اشكال. هنا البنات تشوفوا القطع ما همش كبار كاع كبار، لانه السعر تاعها 3000. صاي لو كان تكون كبيرة، انا نبيعها 2005. صاي البنات، واللي يبيعها كبيرة بزاف تكون حتى 5000. صاي هي في شهر رمضان ما رايحاش تبيعوا tranche كيما هكا، رايحة تتباع بالميزان. هذه هي البنات الوصفة نتاع قلب اللوز تاعنا ولا الشامية. تاني راهم يبيعوها بالكيلو، على ما أظن راهي 40 في الكيلو، الرطل راهي 20 mille، وكل واحد وشحال راه يبيعها. كاين farcie، كاين اللي عادية كيما هذه simple ما فيها والو، فيها غير دوك الحبات تاع الكاوكاو. شوفوا البنات، هنا بعد ما غلات الشربات نتاعي، شوفوا بعد ما بدات تغلي حسبت لها 10 دقائق طفيت عليها. هنا واش درت لها؟ درت لها ال topping تاع الكراميل. صاي هذا السر اللي يخلي الشامية تاعنا يجيها هذاك اللون الشباب بزاف. كي حطيتها في الفيسبوك قلتوا لي حطينا الوصفة راهي تغير، حطيتها لكم بالقلب الصافي كيما خدمت بها، ما سرحت لكم فيديو ما والو، حطيتها لكم. اللي باغي تسترزق مرحبا بها، ماشي نخدمها لكم ونحتكرها لنفسي ولا نقول ما نحطهاش، كيما نخدمها كيما نبارطاجيها معكم والرزق على الله. بزاف اخوات تقول لي صاي كنت commander عليك، ملي تبعت الوصفة مانيش commander. معليش، الحمد لله، كاع ما كيما يقول لك ما كومونديتيش عليا، عادي، في ميزان الحسنات. راكي كل ما تجربيها ولا ديريها راني مشاركة في الاجر، راني دايه حسنات الحمد لله يا ربي، نبارطاجيها معكم بالقلب الصافي. شوفوا هنا درت لها هذاك خطوط بال topping، لقيت الفيديو ما كانش، بصح تحكموا ال topping تاع الكراميل وتبقى هذاك تاع la crème. بزاف تقولي شنو هو ال topping اللي يديروه فوق la crème، كاين fraise، كاين كراميل، يديروا كراميل ولا شوكولا. وندير زيكزاك ومن بعد نعاود. شوفوا هي من الاحسن ما ديروش حبات الكاوكاو حتى ديروا دوك الخطوط بال topping، عاد تحطوا حبات الكاوكاو. صاي هنايا البنات خليتها ريحت غاية، بردت كما حنا نقولوا، ماشي هي حامية ونقطعها، لا عاد نقطعها. كاين اخوات يقول لك خلي ديريها لنا شوية عاليه، كاين اللي تقولي نبغيها رقيقه. انا نسمع كاع الاراء تاع الاخوات، كل وحده كيما يقول لك نعطيها الخاطر واش تبغي، هذا هو le choix. انا تاني كي نبغي نكوموندي نقولها هاش نبغي اش نبغي، ممكن حاجة كاع يبغوها الناس وانا ما نبغيهاش. والحمد لله كاع عجبتهم ولقات اقبال كبير، بسم الله ما شاء الله. ال boîte نحسبها كي من هكا 20,000 فيها رطل. شوفوا البنات، نتوما على حسب المنطقة تاعكم، على حسب ما خسرتوا سلعه، ça dépend شحال تشرو بالميزان السميد، وشحال كيما يقولوا درتو فيها la farce، كل واحدة وكيفاش تخدمها. انا هاد الوصفة كيما عطيتها لكم نحسبها 20,000 للرطل، صاي 40,000 الكيلو، وكل واحد كيفاش يحسبها. زعما الاسعار بزاف ما يمدولكمش هكا الاسعار، انا نمدها لكم كيما راني نحسبها، والرزق على الله كيما يقول لك. بالنسبة لمول المحل يدي عليا ال plat ب80,000، ال plat 60 على 40 صاي، والبلاوات الصغار هذوك نبيعهم بالحبه كيما قلت لكم 2005، وهو يبيعها 4000. درت لكم شحال من ال plat هكا، كل ما ندير plat نصور مقتطفات، لانه ما كنتش نصور معكم في اليوتيوب، les commandes مع اليوتيوب ما يتوالى. وعند المحن تظهر المعادن، لا تظهر معادن الناس بالأقوال، وما تنساوش ال j'aime ال j'aime، لا تظهر معادن الناس بالكلام. قد ترى من حولك مليون شخص، لكن عند المحن لا تجد شخص واحد. يوفقك ان شاء الله ويفتح عليك ابواب. قد ترى من حولك كل الناس عند الفرح، لكن أين هم عند الحزن؟ قد ترى الناس حولك عند السعة، كلهم حولك، لكن إذا ضاقت بك الحياة تتلفت حولك فلا تجد من يعينك. فمقياس الحب ومقياس المحبة أن ترى من تحب عند الضيق قبل السعة، أن تراه بجوارك في حزنك قبل الفرح. فعند المحن تظهر معادن الناس، لأنه ليس كل ما يلمع ذهب.